السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي متابعي قناة اخترنا لك مع آية. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد، هو عبارة عن ازاي اتخلص من الكحة. لما بيكون عندنا دور برد شديد او حتى خفيف، بنلاقي ان احنا ممكن نخف من اعراض البرد ده، لكن بتفضل الكحة لها توابعها وبتفضل تعبانة جدا ومألمانة. الكحة دي بتسبب لينا عدم النوم باستقرار، وبتبقى فعلا مضايقانا جدا. ففي الحالة دي بيبقى الناس اللي بتحب العلاجات الطبيعية بتحب انها تشرب المشروبات الساخنة، مثلا زي الشاي، اليانسون، النعناع، اي مشروبات ساخنة عشان تلطف من الكحة. في دراسة عملها دكتور ألين موريس، رئيس قسم أبحاث أمراض القلب والجهاز التنفسي بجامعة عال البريطانية، قال ان الشوكولاته هي الافضل للتخلص من الكحه بشكل طبيعي. يعني قال ان الادويه اللي بتحتوي على الشوكولاته بتكون اسرع في نتيجتها ان هي تخلص المريض من الكحه باسرع وقت. وقال ان العلاجات اللي بيكون فيها مكون الشوكولاته بتتفوق سريعا عن الادويه اللي هي غير متوفره فيها مكونات الشوكولاته. ليه الكلام ده؟ علشان الشوكولاته بتحتوي على نسبه كبيره جدا من الكاكاو، وان الكاكاو ده بيساعد على تهدئه الكحه وتنظيف الحلق، لان من خصائص وطبيعه الكاكاو خصائصها اللزجه بتجعلها بتكون طبقه سميكه بتغلف النهايات العصبيه في الحلق، والمسؤوله عن تحفيز حدوث الكحه. في دراسة تانية اتعملت أجراها بعض الباحثين من جامعة أمبريال كوليدج بلندن البريطانية. قالوا في الدراسة دي إن الكاكاو فيها مادة الثربرومين، وإن المادة دي هي اللي بتساهم في تخفيف الكحة. يبقى المفروض إن احنا نتناول الشوكولاتة. نعم يا كلامك صح، وانا جبت لك شوكولاته. ايه ده؟ جبتي لي شوكولاته فعلا؟ ايه ده؟ هبه اقتنعت بالكلام بتاعي وجابت لي شوكولاته كيت كات. يعني احنا ممكن نخش بقى ايه في تحدي شوكولاته. ها الله. جميله. فعلا كنت حاسه الكحه جامد، وحاسه ان ايه. ميرسي يا هبه. احنا بقى ايه ممكن ناخد الشوكولاته دي عشان نجربها كده ونشوف اذا كانت ايه بتخلصنا من الكحه ولا لا. طيب ماما، طب ايه رايك لو تدوي الشوكولاته دي؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مورو. ايوه مورو. ايه ده مورو؟ ايوه، تدوي طعم الشوكولاته طالما انت عندك كحه. اه فعلا كان عندي كحه جامده. يلا عشان تخفي. طب انا اقول لكم على حاجه تانية. ايه؟ طب ما بدل ما نستخدم كيكات ولا مورو، ايه رايكم؟ انا بصراحه بموت في الجلاكسي. جلاكسي حاجه تانية خالص. يلا افتحيها. شوكولاته من ذهب. شوكولاته من ذهب. ايه رايكم؟ زي قلتها. زي قلتها. ذهب ولا حاجه. في نهاية الفيديو بنتمنى ان الفيديو ده يكون عجبكم، ونتمنى ان المعلومات تكون عجبتكم خالص. نتمنى ان انتوا كلكم تاكلوا شوكولاته. الشوكولاته على فكره عايزه اقول لكم على حاجه كمان، بالاضافه الى ان الدراسات اثبتت ان الشوكولاته بتؤدي الى تحسين وتهدئه الكحه. عايزه اقول لكم ان الشوكولاته بتهدي الاعصاب جدا، وبتخلي الواحد سعيد، وبتزود هرمون السعاده داخل البني ادم. انا عن نفسي بحب الشوكولاته جدا. انتوا قولوا لي بقى ايه رايكم في الموضوع ده. اتمنى ان انتوا تكتبوا لي في لايك. انا مره كنت بعيد عن ريتا وجابت الشوكولاته دي، حبيتها بسرعه. نتمنى لو عندكم اي اقتراحات تانية تحطوها لنا في التعليقات. اذا كان عندكم اي حاجه تانية ممكن نخلص منها من الكحه اكتبوا لنا في الكومنت. ولو في مثلا ولو انتوا اقتنعتوا ان فعلا الشوكولاته ممكن تساعد في تحفيز والتخلص من الكحه، قولوا لنا برده الكلام ده في التعليقات عشان نشوف اذا كنتوا انتوا يا جماعه ما تنسوش لايك شير سبسكرايب وتفعيل الجرس عشان ما يفوتكوش اي حاجه. يا ريت تسمعوا كلام آية، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو. اي خدمه، انا غيرت خلاص. يا جماعه عايزه اقول لكم حاجه. قولي.
انا وآية اتفقنا ان احنا يعني لما نعمل فيديوهات مشتركه تنزل على قناتي والقناه بتاعتي، هنحط الكاميرتين جنب بعض وتبقى فيها بقى مقدمه خاصه بقى. زي واحدة بيقولوا ان في جود هنا نتصل عليه 60 66. دي مسابقه دي مسابقه جالاكسي عاملاها، دي مسابقه دهب عاملاها ان انت. هو انا هنفوز شوكولاته دهب؟ لا هنفوز بدهب. مش عارفه انا بصراحه المسابقات دي بتبقى صح ولا اكيد على فكره يا جماعه اكيد بيكذبوا عليكم، ما تصدقوهمش. لا بس يكفي بجد ان هي جالاكسي احلى من الذهب بصراحه. ايوه جالاكسي احلى من اي دهب اشوفه في حياتي. بالظبط كده بالظبط كده. ويلا بينا بقى ناخد سيلفي. بطيخه. يا جماعه انا بموت في السلام عليكم البطيخ. ورحمه الله وبركاته. باي باي. باي باي.